أهلا بكم في مطبخ بسمتي بحلقة جديدة من برنامج حلويات رمضان. اليوم الوصفة اللي حنساويها مع بعض هي تارت الإيجاص، وصفة كتير سهلة ما بتاخد غير 10 دقايق تحضير. حنبدأ نشوف المقادير. لتحضير تارت الإيجاص بدنا 500 جرام باف بيستري، 3 حبات إيجاص، 50 جرام أو ربع كوب زبدة مقطعة إلى مكعبات صغيرة، معلقتين إلى 3 معالق طعام سكر بودرة، وعصير نص ليمونة. بدنا نبدأ أول شي بتحضير الباف بيستري. أنا عندي هون 500 جرام باف بيستري، رح أحطهم على سطح العمل. أول شي بدي رش شوية طحين، ورح أحط الباف بيستري. بدي أحط شوية طحين على الشوربة، وحبلش أفرد الباف بيستري لحتى ياخد شكل مدور ورقيق. خليكم دائما عم بتحركوا العجينة على سطح العمل مشان ما تلزق. حاحاول قد ما في اعطيها شكل مدور، بس على كل حال حنيجي نقطعها بعدين. احسن طريقة لما بدنا نفرد عجينة نبدأ دائما من نص العجينة ولبرا بهالطريقة هي. بدنا اياها تقريبا بسماكة 2 ملي. تقريبا صارت جاهزة. بدنا كمان نفردها شوي. هلا بدي اجي اقطع العجينة بشكل مدور. انا رح استعمل قالب، بس رح اجي اضغط بهالطريقة. رح اتخلص من كل شي زايد. حنقلها هلا على الصينية. حخليها بالبراد لما بلش احضر الإيجاص لحتى نجي نحطه فوق العجينة. هلا بدي احضر الإيجاص. اول شي بدي اقشره. هلا حسب الإيجاص، حسب القياس، ممكن تحتاجوا أكتر إذا كان صغير. أنا هون لقيت 3 حبات كبيرة فبيقدوني 3، بس إذا كان الإيجاص اليوم تستعملوه صغير فبدكم تحسبوا حساب تجيبوا أكتر. هلا حاجي أقطع الإيجاص نصين بالطول بهالطريقة هي. حنجي هلا نتخلص من اللب ومن العرق القاسي اللي هون. فبالسكينة هقطع بهالطريقة. طلع اللب القاسي، ونفس الشي هون بدي قيم العرق القاسي. فرح اجي اقطع بهالطريقة وبس اتخلص منه. رح اساوي نفس الشي ببقية القطع الإيجاص. هون نفس الشي بنعمل بهالطريقة هاي، نتخلص من العرق القاسي.
هذا ضروري نقيمه لأنه بيتم قاسيه حتى بعد الخبز. وهلا حنجي نقطع الإجاز لشرايح كتير رقيقة. رح أمسكها بالطول بهالطريقة وبلش قطع شرايح رقيقة كتير. بعد ما قطعناهم رح نجي نحط عصير ليمون فوق الإجاز، حنفركه منيح حتى ما يسود معنا. هلا حطلع العجينة من البراد واجي صف الإجاز عليها. هلا أول شي بدي غز العجينة لأنه ما بدي إياها تنتفخ، فحاجي بالشوكة غزها بهالطريقة على كامل مساحة العجينة. هلا بدي صف شرحات الإجاز اللي قطعناهم، رح أحط بهالطريقة هاي، صفهم هيك بقسم العريض لبرا، ورح أركبهم فوق بعض. حخلي بس تقريبا نص سنتي على الأطراف. حرتبهم بشكل وردة يطلعوا كتير حلوين لما ينخبزوا. هاي آخر قطعة رح أحطها هون. هلا حرتب صف تاني بنفس الطريقة. حاول أختار قطع صغيرة. هلا حأجي أخذ الزبدة وحطها على كل مساحة التارت. وآخر شي حأخذ سكر البودرة، رح أنخله فوق التارت. السكر البودرة كتير ضروري نحطه لأنه الإجاز بيجي حامض شوي، فالسكر حيجي يحلي. وهلا صار التارت جاهز ندخله على الفرن على درجة 180. طبعا بتكونوا حميتوا الفرن قبل بوقت، ورح نخليه ينخبز لمدة 45 دقيقة. هلا بعد ما انخبز التارت بدي اجي انقله على طبق تقديم. حنقله بهي الطريقة. وهي هي كانت وصفتنا لليوم، تارت الإيجاز. هي مثل ما شفتوا كتير سهلة، وأطيب شي تقدموها سخنة مع بوظة الفانيلا. إن شاء الله تكون عجبتكم، وأنا بلاقيكم بكرة بحلقة جديدة من حلويات رمضان.